عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي رحمة الله عليه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن حسين عن ابن وائل قال حدثني مسروق بن الأجدع قال حدثني أم رومان وهي أم عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت بين أنا قاعدة أنا وعائشة إذ ولدت امرأة من الأنصار فقالت فعل الله بفلان وفعل فقالت أم رومان وما ذاك قالت ابني بمن حدثت حديثا قالت وما ذاك قالت كذا وكذا قالت عائشة رضي الله تعالى عنها سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت نعم قالت وأبو بكر قالت نعم وقرت مغشيا عليها فما أفاقت إلا وعليها حكم بنابذ فطرحت عليها ثيابها فرقيتها فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما شأن هذه قلت يا رسول الله أخذت حكم بنابذ قال فلعل في حديث تحدث قالت نعم فقعدت عائشة رضي الله تعالى عنها فقالت والله لئن حلفت لا تصدقوني ولكن قلت لا اعتذروني مثلي ومثلكم كيعقوب وبنيه والله المستعان على ما تصفون قالت فانصرف ولم يقل لي شيئا فانزل الله عذرها قالت بحمد الله لا بحمد أحد ولا بحمدك